السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، القناة ديالي زهراء روز. اليوم وقيل السابع ولا الثامن في رمضان، مبقيتش عاقله. وان شاء الله اليوم غادي دوزو معايا النهار، بقات ساعة للفطور. وبلا ما نطول عليكم، الا كنتو اول مرة كتشوفوا قناتي اشتركوا فيها وديروا لايك وتابعوني على انستغرام وتيك توك. بلا ما نطول عليكم يلا غنبداو. المهم اول حاجة غنقول لكم هو انه الحريره ماما صوباتها وهناتني منها. انا دابا اللي عليا هو غندير les quiches والبيتزا، راها la pâte موجده من البارح صوبتها ها هي. وهنايا عندنا la sauce béchamel، الى عندنا الفرماج، الزيتون كحل والخضر، طون، الفلفله، la sauce tomate والبصله. دابا غادي نشحرها. المهم ها نتوما la sauce tomate راني سخنتها، دابا غادي نديرها على البيتزا. ها هي. المهم دابا غادي ندير الفلفله، ها نتوما. وغندير الطون، نتوما. دابا جا الوقت باش نكملوا الكيش ديالنا. كما قلت لكم درنا ليهم البصله، دابا غادي نزيد الطون و هذا سميتو الزيتون، sauce béchamel كتجي فيهم زوينة، وفوق منهم كديروا الفرماج. دابا غندير la sauce béchamel، راه زدت مازال الطون، كتجي واعرة، خصكم تجربوها. فهمتي؟ شوفوا كي جا دابا هاد الماكلة، ماشي مشكل. المهم دابا غنزيد الفرماج. المهم البنات ولا الدراري اللي باغي يتعلم هذا هو الشكل النهائي. دابا غادي نمشي للبيتزا وغندير ليها الزيتون الكحل. ها هما les quiches، شوفوا كي جاو واعرين. المهم ها نتوما البنات كيفاش خرج ليا الكيش، هانتوما بعيدين عليه شوية. هانتوما بنينه معلقه. ها نتوما شوفوا البيتزا كيف خرجت. شوفوا فاصل الحادكه درت هنا الطاجين، غادي يبان لكم مخربق حيت كاينه فوق العطريه. عندي هنا مطيشه، هانتوما دابا غادي نديرها وخيزو. المهم. تبعوا معايا. المهم دابا غادي نحط مطيشه في الطاجين. شد الظلام، شد الاضاءه. راه déjà درت العطريه، درت سكينجبير، درت الخرقوم، درت التحميره، شوية البزار، شوية الملحه. يا ربي يصدق زوين، يصدق زوين، كنتعقد. ودابا غادي ندير خيز نحطو هنا باش نزوق على خاطري. دابا انا مازال ما شريت سميتها السيكوره، كنبقى نحط بيديا وشي بلايص كيبقاو يبانو، شي بلايص ما كيبانوش، كنتعصب. نشريها باش نبقى نحطها وناخذ راحتي، فهمتوا؟ ان شاء الله هاد السنة اللي نشريها. دابا غادي نقادو هكا داير، فهمتوا؟ انا غنوريكم فاش نسالي. المهم ها نتوما شفتوا زوقتها. دابا غادي ندير القرعة الخضراء ومن موراها البطاطا. وهانتوما سيداتي سادتي، الطاجين ديالنا وجد. نتمنى يعجب العائلة المصونه ديالي ان شاء الله. شوفوا هانتوما راه بسيط صراحه، اول مرة ندير كاع هاد الخضرة هكا ونزوقها. شوفوا ندير لكم داكشي ديال المطاعم. جا رائع، يا ربي يجيبني ان شاء.